صباح النور. اليوم غادي نوجدوا واحد الوصفه كتعجبني بزاف اللي هي عباره عن مملحات صغيره من عجينه غادي نوجدوها مع بعضنا واوراق تاكوس. هاد الوصفه سهله بزاف ومنينه في نفس الوقت، يمكن توجدوها في العيد، في حفله، مناسبه ولا عراضه مرافقه للحلويات. باش نوجدوا العجينه غادي نحتاجوا 3 ديال الكيسان اولا 350 غرام دقيق، 40 غرام زبده اولا 2 معالق كبار. هنا تقدروا تخدموا بالزبده اللي كتشبه لا مارغرين جونغ لا بريغي اولا فيتال. غادي نحتاجوا معلقه كبيره ملحه، معلقه ونص ديال كبيره ديال السكر، معلقه كبيره خميره فوريه، دانون مسوس، وفي الاخير كاس ديال العنبه ديال الماء دافي. غادي ناخدو ان سالادير غادي نديرو فيه كاس العنبه ديال الماء دافي، معلقه كبيره ونص ديال السكر، معلقه كبيره خميره فوريه. غادي نحركوهم، نحاولوا نخلطوا المكونات. غادي نضيفوا الملحه اولا معلقه كبيره ديال الملحه، وغادي نضيفوا كاس ديال دانون مسوس. غادي نكملوا في التحراك ونحاولوا نخلطوهم مع بعضياتهم مزيان. وفي الاخير غادي نضيفوا 3 ديال الكيسان ديال العنبه ولا 350 غرام ديال الدقيق، وغادي نحاولوا نجمعوا المكونات مع بعضياتهم حتى كنحصلوا على عجينه. غادي نحاول نجمعها في الاول بسباتول، باش غادي نكملها بالجميع بيديا. في هذه المرحله ما غاديش نعجنوها، غادي نحاولوا غير نجمعوا المكونات مع بعضياتهم باش غادي نخليوها ترتاح لمده ديال 15 دقيقه. وها هي ارتاحت مده ديال 15 دقيقه. غادي نحاولوا نضيفوا ليها 2 معالق ديال الزبده كبار على حراره المطبخ اولا 40 غرام زبده. الزبده اللي تقدروا تخدموا بها الزبده شبيهه ديال المارغرين جونغ لا بريغي فيتال فاميليا. هادو هما الزبدات اللي كتقدروا تخدموا بهم هاد النوع ديال العجينه. ما كتبقاش فيهم ديك الريحه المجهده ديالهم، بالعكس كتخدمها مزيان. غادي نحاولوا ندخلوها وغادي نعركوا العجينه مزيان حتى غادي تجانس الزبده معاها وما غاديش تبقى باينه. والزبده مهمه في هذا النوع ديال العجينه لحقاش كتزيد ليها في الحجم وكتعطيها واحد مذاق جد رائع، وكتردها هشه وطريه بزاف. غادي نبقاو كنعجنوا حتى ما كتبقاش الزبده باينه وما كنبقاوش نحسوا بداك الدهن ديالها في يدينا. وها هي لاباط تجمعات. غادي نرجعوا نحطوها دون ان سالادي باش غادي ترتاح لمده ديال ساعه اولا كيتضاعف وكيتريبليا الحجم ديالها. هذاك الشيء على حساب الجو، واش سخون اولا بارد. الا كان الجو بارد كتخليوها ترتاح 1 اور ساعه، وإلا كان الجو سخون عينكم ميزانكم. بحال دابا انا هاد الحجم اللي غادي يبان لكم دابا خداتو كان في مده ديال 25 دقيقه. ها هي شفتوها كيفاش دايره. غادي نحاول نخرج منها النفس وغادي نشكل منها 4 ديال الكويرات، كل 2 كرات غادي نخدم بهم في شكل، اولا تقدروا تشكلوها على 2 كرات. هاد الكرات غادي نحطوهم في واحد الصينيه وغادي نحاولوا نغطيوهم بلاستيك غذائي باش ما ينشفوش بالهواء.
غادي نبداو بالشكل الاول. غادي ناخدو جوج ديال الكرات، غادي نعاودو نشكلوهم من كريات صغيره وغادي نحطوهم في الطاوه. الشكل الاول غادي يكون عباره عن خبز ديال دي ميني برجر. غادي نخليوهم حتى هما يرتاحوا. هنا القياسات ما جاونيش بحال ولكن ماشي مشكل، احنا غادي نخدموهم وهما صغار. فاش غادي نعمروهم ما غاديش يبقى يبان الفرق. ها هما خمروا لمده ديال 15 دقيقه. كيف ما كيبان لكم الحجم ديالهم كبر شويه. غادي ندهنهم بالحليب. تقدروا تدهنوهم بصفار البيض الا بغيتو. انا اختاريت ندهنهم بالحليب. كيكونوا ناقصين في اللون ديالهم الذهبي شويه بارابور الا دهنتوهم بالبيض. وغادي نرش عليهم حبوب الخشخاش. تقدروا نتوما ديروا حبوب السمسم. انا غير لحقاش ما كانوش عندي داكشي علاش خدمت بحبوب الخشخاش. غادي ندخلوهم يطيبوا الفران لمده ديال 15 دقيقه على درجه حراره 200 وطبعا تحت المراقبه. غنوريكم هانتوما شوفوا كيفاش كيكونوا هاد الخبيزات. كيكونوا رطبين بزاف وكيكونوا مفشفشين. وغادي نحاول نقطعها من الوسط باش يبان لكم اكزاكتومون المنظر ديالها. الوغ هاد الخبيزات كيكونوا على هاد الشكل. غادي نحاول نقطعهم كاملين لحقاش غادي نعمرهم. باش نديروا الحشوه غادي نحتاجوا 2 معالق كبار ديال لا مايونيز مع معلقه واحده كاتشب. غادي نحاولوا نخلطوهم مع بعضياتهم. غادي نحتاجوا المطيشه مقطعه الى شرائح. غادي نحتاجوا الخس وفرماج ساندويتش اللون ديالو اصفر. هنا خدمت تقريبا بشي 3 ديال المربعات باش خدمت. غادي نكونوا ديجا طيبنا الكفته في الزيت وملحه ويبزار. غادي نحاولوا نغمسوا دوك الخبيزات في داك الزيت لحقاش حتى هو كيعطي واحد المذاق جد رائع كيضيفوا على هاد الميني برجر. غادي ندير هكذا حتى نساليو الخبيزات ديالنا كاملين. باش غادي ندوزو نعمروهم بباقي الحشوه. غادي نشدوهم غادي ندهنوهم بالخليط ديال المايونيز والكاتشب من الجهتين بجوج. هكذا حتى نساليو خبيزات كاملين. من بعد كنديروا الخس. كنحاولوا نديروا الطبقه الاولى من الخس. كنديروا شريحه اولا شريحتين ديال الطماطم. كره ديال الكفته. مربع من ساندويتش من فرماج ديال الساندويتش. وفي الاخير كنردوا لو ريست ديال الخبز ديال الميني برجر. وكنحصلوا على النتيجه النهائيه كتكون على هذا الشكل. وكنسدوهم بعود اما كوردون يا اما عود التزيين. غادي ندوزو باش نشكلوا باش نصاوبوا الشكل الثاني اللي غادي نصاوبوه من العجينه ولا لاباط اللي بقات لينا. غنحتاجوا الزيتون، المعدنوس، الطون وفرماج للدهن. وتقدروا تخدموا حتى بالجبن المنزلي الا توفر عندكم. غناخذوا ميكسور غادي نديروا فيه الزيتون والطون الفرماج والمعدنوس. غادي نحاولوا نميكسيوهم مع بعضياتهم مزيان. غادي نردوا البال. غادي نحاولوا حتى نخليوهم يطحنوا حتى يرجعوا اون بات. او ميم طون نردوا البال اللي يبدا يخرج لينا منها الماء. غادي نحصلوا في الاخير على هذه النتيجه. غادي نحاولوا نحيدوا لاباط اللي صوبنا نديروها في الطبسيل باش يسهل علينا الخدمه ملي نبغيو باش نعمروا بهم دوك الكويرات اللي غادي نصاوبوهم. غادي ناخذوا 2 كرات اللي كانوا باقيين عندنا وغادي نعاودوا نشكلوهم على شكل كويرات صغار.
باش غادي نعمروهم بالحشوه اللي وجدنا. غادي نحاولوا نطلقوا الكويره. وغادي نعمروها بالقياس ديال معلقه صغيره عامره ونص ديال الحشوه. وغادي نسدوهم على هذا الشكل. وهكذا حتى غادي نساليو الكويرات كاملين. انا درتهم في مول ديال الكب كيك، نقدروا نديروهم في الطاوه اللي هو موجود ونخليوهم يرتاحوا مده ديال 10 دقائق قبل ما غادي ندخلوهم الفرن. انا حطيتهم في هذا المول، ها هو غادي نحاول نغطيهم وباش غادي نخليهم يرتاحوا. ملي غادي يرتاحوا غادي يعاود يضاعف الحجم ديالهم شي شويه كيف ما غادي يبان لكم دابا. ها هما ارتاحوا. غادي نحاول ندهنهم بالحليب اولا تقدروا تدهنوهم بصفرد البيض الا بغيتو. وغادي ندخلوهم الفرن لمده ديال 20 دقيقه على درجه حراره 200. وهذا الشيء كيبقى طبعا تحت المراقبه ديالكم اللي يكونوا على حساب الخصائص ديال كل فرن حنا خدامين به. في الاخير كنحصلوا على هاد النتيجه. غادي نوريكم انا يلا خرجتهم باقيين سخان. غادي نحاول نوريكم الشكل النهائي ديالهم واللون كيفاش كيكونوا ملي كيكونوا طابوا. ها هي محمره ونأكد لكم المذاق ديالها زوين بزاف ولاباط كانت هشيشه. باش غادي نزينوهم غادي نديرو فرماج احمر كنا ديجا وجدناه محكوك، وغادي نديروه فوق منهم هما باقي سخان باش غادي يذوب ويتفيكسا فوق منهم. من الاحسن بلا ما نعاودو ندخلوهم للفرن. وغادي نديرو ورقه ديال المعدنوس. وهكذا حتى نساليوهم كاملين. غادي ندوزو باش نصاوبو الشكل الثالث. غادي ناخدو ورقه ديال التاكوس، تقدروا تخدموا بالحجم اللي بغيتو. انا خدمت بالحجم كبير. 2 معالق ديال لا مايونيز، فرماج محكوك، جبن للدهن، طون وبيضه. من بعد غادي نستعملوها غتكون مهروسه. انا هنا درت بلاستيك غذائي. هذه في حاله الا كنتو باغيين تكونوا تصاوبوا هادشي بكري على اتساع وتا تقربوا تحطوهم عاد غادي تجبدوهم من الثلاجه وغادي تقطعوهم. غادي نخدموا غادي نشدو 2 معالق كبار ديال لا مايونيز. غادي نحاولوا ندهنوهم على السطح ديال التاكوس. كنعتذر على ديك لابارتي ديال الشمس ما لقيتش كيفاش ندير لها نحيدها. كنحاولوا ندهنوها نطاليوها مزيان على السطح ديال ورقه التاكوس. من بعد غادي نضيفوا جبن ديال الدهن كما قلنا. تقدروا تخدموا هنايا حتى بجبن منزلي. كنفرقوا البيضه اللي هرسناها. انا طحنتها غير بفوغشات وكنحاولوا نفرقوها حتى هي مزيان على السطح ديال ورقه التاكوس. كنضيفوا الثوم، فرماج محكوك، فرماج احمر محكوك اولا تخدموا بالموتزاريلا اللي بغيتو. ومن الاحسن فرماج محكوك احمر كيضيف ديك المذاق ديالو ديال الملوحه. الموتزاريلا شويه في المذاق ديالها خفيفه ما كتبانش ديك الملوحه ديال الفرماج.
وفي الاخير كنضيفوا المعدنوس اللي طقطقناه، وكنحاولوا نلويوها مزيره كيف ما كتشوفوا. غادي نحاولوا نغلفوها مزيان باش ما كياخذش الريحه ديال الثلاجه. هنا تلفت غلطت في اللويه، نطلويتها من نفس البلاصه. غادي نديروا لها بحال هكذا، وغادي نحاولوا نسدوها من الجناب، وغادي نحطوها في الثلاجه حتى نبغيو نخدموا بها. غادي نعاودو نجبدوها من الثلاجه، وغادي نحاولوا نقطعوا الجناب نحيدوهم لحقاش دوك كيكونوا خاويين، ومن بعد غادي نقطعوها لقطع شبه متساويه، كتكون على هذا الشكل. وغادي نزينوهم، غادي ناخذوا عيدان ديال التزيين، غادي نديروا فيهم فروماج، زيتون خضر، فلفله. كنديروا فلفله هي الاولى، زيتون خضر، مكعب ديال الفرماج احمر، وورقات ديال المعدنوس، وكنحاولوا نخشيوه في داك الطرف، وكنحصلوا على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا. وهكذا حتى غادي نساليوهم كاملين. حنا هنايا ديجا سبقنا وجدناه، وغادي ندوزو باش نصاوبوا الشكل الثاني. غادي نحتاجوا الورقه ديال التاكوس، ورقه كبيره الحجم اولا صغيره على حسب الحاجه ديالكم. غادي نديروا معلقه كبيره ديال لا مايونيز، وغادي نضيفوا ليها معلقه صغيره ديال الكاتشب. غنحاولوا نخلطوهم مع بعضياتهم مزيان. غادي نخدموا بشرائح سوريمي وعيدان سوريمي، عيدان سوريمي للتزيين، وشرائح سوريمي باش غادي نديروهم في الداخل. سيبولات مقطعه، وفرماج احمر مبشور. غادي نشدو لا مايونيز مع الكاتشب اللي كنا خلطناهم مع بعضياتهم، غادي نحاولوا نطيليوهم على لاباط ديال التاكوس. غادي نضيفوا لا سيبولات اللي حنايا مقطعينها، مقطقينها قطع صغيره. شرائح ديال سيرمي هنا خدمت غير ب50 غرام، كانت كافيه. وفي الاخير غادي نضيفوا الفرماج المحكوك. وبنفس الطريقه غادي نحاولوا نروليوها بطريقه اللي هي مزيره، باش ملي نبغيو نقطعو ما يبقاش يخرج لنا المكونات في الجناب. غادي نحاولوا
نقطعوا اصابع سوريمي القطع صغيره باش هما غادي نزينوا بهم. وغادي ناخذوا لاباط اللي وجدناها، غادي نحاولوا نحيدوا الحواشي حيت كيكونوا خاويين كما قلنا قبل، وغادي نقطعوهم الى قطع متساويه. غادي نحاولوا نقطعوهم الى قطع متساويه. غادي نحاولوا نحيدوا الجهه الحاشيه الاخرانيه كيكونوا على هذا الشكل. باش نزينوهم غادي ناخذوا عود ديال التزيين، غادي نديروا فيه مورسو ديال سوريمي، الباطوني ديال سوريمي، وغادي نضيفوا له مربع ديال الفرماج احمر، وغادي نخشيوه في قطعه من القطع ديال لاباط اللي وجدنا، وهكذا حتى غادي نساليوهم كاملين. وغادي ندوزو للشكل الموالي. غادي نحتاجو فيه ورقه ديال التاكوس، 2 معالق كبار ديال لا مايونيز، 4 ديال الفرماج ديال الساندويتش، 6 ديال شرائح دجاج مدخن، خيار مخلل مقطع قطع صغيره، فرماج للدهن. وغادي نبداو وغادي ناخذوا لا مايونيز، غادي نحاولوا ندهنوها في لاباط. غادي نضيفوا شرائح دجاج. انا هنا تلفت، نورمالمون خصني ندير لا مايونيز ونتبع ليها الفرماج للدهن، عاد غادي خصني ندير شرائح دجاج. انا غلطت هنا ودرت لا مايونيز تبعت ليها ديريكتومون شرائح دجاج المدخن. الوغ غادي نفرشوا شرائح الدجاج المدخن، من موراها غادي نديروا الفرماج ديال الساندويتش. هكذا حتى غادي نساليوه كامل. وغادي نضيفوا في الاخير الفرماج للدهن. وكما قلت لكم انا هنا غلطت، كان نورمالمون خصني ندير لا مايونيز فرماج للدهن، عاد غادي ندير شرائح الدجاج وفرماج ساندويتش، ولكن معليش انا حاولت معاه حتى دهنته كامل فوق منهم. ملي غادي ندهنوا فرماج ديال الدهن مزيان فوق منهم، غادي نضيفوا الخيار المخلل، وغادي نحاولوا نفرقوه فوق من الورقه ديال التاكوس كامله بشكل متساوي. غادي نحاولوا نطويوها بنفس الطريقه، تكون شويه مزيره بنفس الطريقه ديال اللي سبقوها. غادي نحاولوا نحيدوا الحواشي، وغادي نقطعوها الى قطع شبه متساويه كيف ما درنا في المرات اللي سبقوا.
حاولوا تخدموا بموس ما فيهش سنان. انا خدمت بهذا الموس اللي فيه سنان، ما كانش براتيك في التقطاع. غتحاولوا تخدموا بواحد يكون ماضي وما يكونوش فيه سنان، لحقاش دوك السنان كيشدوا في لاباط وكيوليو مخرجين لا فارس اللي كاينه لداخل. الوغ كيكونوا على هذا الشكل من الداخل. غادي ندوزو باش غادي نزينوهم. غادي ناخدو شريحه من الدجاج المدخن قطعناها على شكل مستطيل، غادي نحاولوا نطويوها على هذا الشكل. غادي نحاول نبين لكم من الفوق كما غادي نبين لكم من الجنب كيفاش درت التزيين. غادي نديروها في ان كوردون اولا في عود خاص بالتزيين. غادي نضيفو زيتونه ومربع ديال فرماج احمر وغادي ندخلوها في لاباط. الوغ غادي نعاود نبين لكم كيفاش قديتها. الوغ هذه الاولى اللي كنت صاوبت، غادي نحاول نقدها في التزيين على هذا الشكل. شريحه ديال الدجاج مدخن غادي ديروها بحال شكل اس هكذا. غادي يعرف اللي باغي ياكل بلي راه هذه محشوه فيها حشوه ديال دجاج مدخن. الوغ ها هي الشريحه. غادي نعاود نصور لكم كيفاش درتها. نطويها على جوج وغادي ندوزها في عود ديال التزيين. غادي نزيد ليها زيتونه ومربع فرماج احمر. غادي نحاولوا نديروه في لاباط اللي عامره وغادي نقدوه في الشكل ديالو وهكذا حتى غادي نساليوهم كاملين في التزيين بنفس الطريقه. وفي الاخير غادي نحصلوا على هاد الاشكال على هاد الشكل. كيف ما المنظر ديالهم جا زوين بزاف، كيف ما كنأكد لكم المذاق ديالهم جا زوين بزاف بزاف. وهذه كانت الوصفه ديال اليوم، كنتمناها تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا بالضغط على زر لايك، ابوني للناس الجداد، وشكرا للناس اللي انخرطات معنا، والى الملتقى في وصفه جديده وفيديو جديد.